الزيتون المخلل بطريقة ماما، الوصفة دي هتعتمدوها مدى الحياة. هنجيب 3 كيلو زيتون تفاحي زي ما انتم شايفين كده، ندقه بحاجة تقيلة او نفضغه بايدينا وما نعملوش بالسكينة عشان ما يسودش معانا. نغطيه بالمية بقى لغاية ما نحضر كوباية من عصير الليمون، نص كوباية من الخل، نص كيلو او اكتر شوية من الليمون متقطع اربع زي ما انتم شايفين، ربع كيلو فلفل احمر، عليهم كام قرن شطة صغيرين كده، راس توم صغيرة، ونفرمهم في الكبة. من عند العطار نقوله عايزين ب5 جنيه عصفر على حبة البركة وبس. 3 معالق سكر، معلقة كركم، نص كيلو من الجزر المبشور مش المفروم، وشوية من قرون الشطة. لو الشطة هتحطوها سليمة لازم تعملوا فيها شق كده عشان محلول التخليل يدخل جواها. هنا ماما كانت بتعمل لنا تورته كده. المهم حطيت كل المكونات على بعض ما عدا الحاجات اللي هتشوفوها دلوقتي، وبدأت احط الكمية بتاعتي كلها في برطمان نظيف ومتعقم. محلول التخليل بقى مية مغلية ونسيبها تبرد تماما. كل لتر مية عليه 5 معالق كبار مليانين من الملح. حطيت عليهم السكر والكركم، قلبتهم كويس، وفي البرطمان بقى حطيت نص كوباية الخل ونص كوباية الليمون، ونزلت عليهم المية بتاعتنا اللي احنا عاملينها. ما تملوش البرطمان ميه للاخر. قشر الليمون مكان عصير الليمون حطيته على الوش، غطيت الوش بزيت وقفلت عليه ببلاستيك راب وقفلت البرطمان كويس جدا. والزيتون ده يفضل عندكم سنة كاملة وتاكلوا منه بعد شهر ونص.